سلام سلام حبيباتي، كي راكم؟ j'espère كاع راكم bien، كاع راكم بخير. مرحبا بكم toujours عند magasin Glamour. Bon، لي دائما راكم تسقسوني على localisation تاع ال magasin تاعنا، رانا في مارافال troisième périphérique، رانا en face المحكمة العسكريه، الشيرات طريق الاش يحط نيشان عندنا حبيباتي. Sinon كاين big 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 promotion شيرات، راه كاين des promotions بزاف شابين تاع الصيف. مرحبا بكم حبيباتي. Bon، غادي نبدا لكم ب les promotions اللي راهم كاين بزاف des promotions، على بالي بلي كاع غادي يعجبوكم وكاع غادي تفرحوا بهاد les promotions حبيباتي. Donc voilà، راه كاين des promotions، جرو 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 الشيرات، طلعوا live كاع في ال commentaire good life. الشيرات طلعوا حبيباتي كاع good life في les commentaires، راني جايبت لكم des promotions غادي تفرحوا بهم حبيباتي. Bon، اللي سقساونا على la brosse تاع انزو، كاين بزاف اللي سقساونا عليها وكانت كملت. Donc حبيباتي كاع في ال commentaire good life الشيرات، كاع في ال commentaire طلعوا ال live حبيباتي، good life الشيرات، كاع good life في ال commentaire كتبوا لي الشيرات حبيباتي، كاع good life هكا باش نبدا معاكم les promotions. طلعوا طلعوا الشيرات طلعوا، une fois تطلعوا نبدا معاكم ال live. الشيرات طلعوا حبيباتي هكا باش نبدا معاكم les promotions. Donc قلت لكم la brosse انزو راهي عاودت دخلت و le prix de promotion وزادت هودت على le prix اللي كنا دايرينه. Donc حبيباتي هذه كانت 6500، راهي 430 mille. كنا déjà دايرينها لكم en promotion 4400، زدنا نقصنا منها راهي 4300. هاد la brosse الشيرات c'est vraiment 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 pratique الشيرات. هاد la brosse surtout هكا اللي عندهم بناتهم الصغار. تاني سلام حبيبتي، مرحبا بك. اللي ما تبغيش ال lisseur شعرها ينحرق الشعر وكاع، donc هادي c'est pratique شيرات. ودخلت ثاني في la nouvelle emballage تاعها، ها دير الانزو باربي كيما هكا، ثاني راهي promotion. Sinon جبنا لكم واحد البارفا شيرات شباب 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 بالبزاف. هاد le parfum راه promotion، قلت لكم هاد les promotions spéciales fin de semaine. Voilà، شكون نوري لكم، قلت لكم راني درت لكم هاد البارفان تاع Victoria's Secret promotion 700 دينار، 70000 شيره تاع promotion، 70000، بزاف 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 شباب تاع الصيف. Voilà، جاي floral، حاجة شابه léger، en même temps ديريه في ال sac وتفشفشي الشيرات، ما تخافيش، هذا غير ديريه في ال sac فشفشي وما تخافيش حبيباتي. Voilà، راه فيه بزاف les modèles، كاين هذا ال rose، كاين هذا البيج، وكاين ال rouge وال noir، شابين الشيرات. هاد les parfums تاع Victoria's Secret راهم 70000. Voilà، sinon جبنا لكم واحد l'appareil كاع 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 سقسيتونا عليها ورانا دايرينها ب prix de promotion، راهي 2000 دينار au lieu de 3500. Voilà، حبوك دقيقة تحلي هادي l'appareil تاع، voilà هادي l'appareil تاع la cire تاع السيليكون الشيرات، هاي l'appareil تاع cire تاع سيليكون تقعد مقيه، ما تتخسر لك ما والو الشيرات. ها هادي اللي حمي بها، هادي هنايا تحمى هنايا، شوفوا الشيرات تشعري من وطفي. وكاين وهذه تاعها حبوك حلي غير شكاره الله يحفظك. Voilà، قلت لكم الشيرات راهي prix 2000 دينار au lieu de 3500 شيرات. Voilà voilà الشيرات كي تجي هادو هنايا ينحلوا الشيرات هكا نقلبوا، plutôt انا راني وحدي الشيرات نقلبوا كيما راهي في photo. Voilà قاتش، سمحوا لي الشيرات راني نسقم لكم فيها. Voilà كي تجي شيرات تجي هكا، ها هادي l'appareil cire تاعكم، قلت لكم راهي promotion و quantité limitée شيرات. هاد le prix تلقوه ما عند Glamour مارافال bien sûr. Sinon جبت لكم واحد البارفان شحال شابه الشيرات، تهبل تهبل تهبل. هاد le parfum تاع Good Girl راه يدير 35000، ها ولا mini parfum دار 35000 تاع ال sac، تاني بزاف شباب. وكاين تاني هذا Bleu Paradis، هادو كاع راهم 35000 الشيرات promotion fin de semaine. كاين تاني هذا تاع My Way راه 35000 الشيرات. Voilà s'il vous plaît lisseur vapeur شحال تكون، نروح نديكم عند les lisseurs، دخلوا les lisseurs الشيرات. Sinon دخلنا لكم تاني هذه تاع الماساج كاع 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 سقسيتونا عليها، هالا راهي دير 18000 الشيرات. Voilà. Sinon les promotions toujours مع fin de semaine plutôt. جبنا لكم هذا ال hair mayonnaise شيرت، شحال شباب. كاين بزاف اللي راهم يقولوا لي شعري نحرق لي، شعري راه فيه les fourches بزاف. كاين ثاني اللي من تكوافي شعرها genre ما يشدلهاش la forme. Donc عليك وعلى هذا ال hair mayonnaise، بزاف شباب الشيرات، راه يدير 120 mille au lieu de 150 mille الشيرات. Voilà، هذا تنجمي ديريه قبل ما تدخلي la douche، ديريه تخليه في شعرك نص ساعه، ربع ساعه، 20 minutes، على حساب ما راكي باغيه. ومن بعد تدخلي تغسلي ب le shampoing تاعك وكاع، و après من تكملي تاني ديري petite quantité وتشلي. مساء النور حبيبتي، كي راكي؟ سلام شيرات، مرحبا بكم. Donc voilà، sinon جبنا لكم تاني les shampoings Hair Force، هادو sans sulfate شيرات، les shampoings Hair Force sans sulfate. Voilà. Sinon حبيباتي، les shampoings secs راهم كاينين بقوه. Sinon اللي خاصها shampoing sec شباب، عليها وعلى هذا تاع Batiste، plutôt تاع Schwarzkopf شيرات، رائع هذا shampoing sec، surtout لي شعرها مزيت ويتزيت لها بزاف في الصيف. عليكم على هذا الشامبوان sec تاع Schwarzkopf، il est très très bien. راه فيه deux parfums، كاين هذا citron وكاين هذا الشيرات، هذا جاي floral شويه. Les mousses bouclantes، اللي سقساوني على les mousses bouclantes ثاني راهم كاينين، دخلوا بزاف les marques. كاين تاع Evoluderm، راه كاين تاع نيلي ثاني بزاف شابه. دخلت ثاني هذه، اللي خاصها mousse bouclante شابه شابه بالبزاف، عليك وعلى تاع Dream Long، ما فيها واحد البارفان في الشعر، يا ربي شيري شحال شابه. Voilà، دخلت ثاني تاع ال baby powder، كاين تاع بيفاز. واللي خاصهم ماسك شباب للشعر الشيرات، للبزوز اللي عندها بناتها الصغار وشعرهم ناشف، افضل ماسك الشيرات للبنات الصغار هذا تاع Hair Food banane، بزاف شباب هاد le masque Hair Food banane، surtout للبنات الصغار، parce que naturel bio، ما فيش بزاف les produits chimiques، en plus hydrater علامة الشعر الشيرات. شوفي شعرك يولي يلعلع الشيرات. Sinon les shampoings L'Oréal sans sulfate ثاني راهم كاع عاودوا دخلوا، راهم عاودوا دخلوا. كاين ثاني هذا la nouvelle gamme تاع les mèches، اللي دايرين لشعرهم les mèches، en plus هذا من ناحية réparer ومن ناحية sans sulfate، فيه le shampoing، l'après و le masque. وكاين هذا تاع les mèches باش يحافظ لك على la couleur، هذا جاي violet شيرات. ولي سقساوني تاني على les shampoings، حاجة شابه في ال sans sulfate، انا نبغي Kera Gold، surtout هاد la gamme شيرات بزاف شابه وتطول الشعر vraiment. لي شعرها راهي باغية تطول، عليك وعلى هذا. ورينا des coffrets de parfum. OK عمري، شحال شامبوان سواري سارق الشعر؟ 32000 حبيبتي. Voilà، جبنا لكم تاني هنايا la gamme ultra doux Petit Marseillais، اللي يبغيها الخاطر تلقوها عند غرامو مارافال. Voilà الشيرات، تشوفوا كاع la gamme shampoing، après-shampoing، كاع راهم disponibles، كاع les gammes. العرايس اللي راهم باغيين يديروا des packs راهم متوفرين كاع les shampoings، les après، les masques، les soins، راهم كاع متوفرين الشيرات حبيباتي. Voilà، راه كاين ultra doux camomille، miel، olive، avocat، كاين تاني à base l'huile de ricin، coco، le nouveau، كاين sans sulfate، كاين ma chérie. راه عندنا هنا راه كاين pas mal de choix، راه كاين Yves Rocher، L'Oréal، Kera Gold، راه كاين Dermactif هذا ثاني sans sulfate، راه كاين les shampoings Hair Force sans sulfate. Voilà، donc عروسه، العرايس مرحبا بهم، اللي راهم يجهزوا، اللي خاصهم des packs اميره العرب، كاين pack تاعها. Non حبيبتي، كاين le parfum original. باش تعرفوا le parfum original، هنا هادي تجي noir وال copie تاعها تجي هنايا rouge. Voilà، هادي جاية noir وال copie هنا تجي روج الشيرات. هادي c'est l'original، l'original ما يجيش فيها le coffret الشيرات، غير باش تكونوا على علم. Voilà، sinon جبت لكم واحد الماكياج الشيرات يهبل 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 يهبل. Voilà، donc حبيباتي، جبت لكم le fond de teint Kiko، la promotion 230 mille. ها voilà fond de teint كيكو، بزاف شباب هذا الشيرات، surtout للصيف. عندها une couvrance moyenne، يعطيك effet naturel ويكوفري très très bien ويشد الشيرات. جبت لكم ثاني le primer تاعه، voilà تاع كيكو، بزاف شباب هذا ال primer الشيرات، فيه SPF حماية من الشمس 30، voilà 30. Sinon كاين تاني دخلت la BB crème تاع Yves Rocher، voilà la BB crème Yves Rocher. ودخلت ثاني Yves Rocher zéro défaut، ثاني راهي promotion 220 mille، هذه تلقوها حتى ل 2800، راني دايرة لكم 220 mille. وشابه شابه شابه بالبزاف، surtout للصيف الشيرات، للصيف elle est parfaite parce que جاية fine. وجبت لكم ثاني هذا ال fond de teint mousse تاع كيكو، راه promotion شيرات، quantité قليله بالبزاف. Voilà جبت لكم ثاني ال fond de teint Fit Me، كاع سقسيتوني عليه. Voilà جبت لكم هنايا كاع les teintes من ال clair لل foncé. واللي سقساوني ثاني على Super Stay، راهم دخلوا les teintes الشيرات. افضل fond de teint pour la peau grasse وال Fit Me pour la peau normale à sèche، سمحوا لي، pour la peau normale à grasse، c'est bon. En plus شيرات هذا la couvrance تاعه شابه، واه هذا la couvrance تاعه شابه، en plus يعطيك effet naturel، تحسي ما كي دايرة والو الشيرات. ورينا الشامبو لشعر خفيف. شوفي الشامبو لشعر خفيف خاصك volume cheveux قريت. شوفي كاين واحد، الله يخليك وريني pommade اللي كاينه في حاجة شابه. روحي تشوفوا نوريكم الشيرات. واحد ال pommade دخلت جديده، راني عادة كي جبتها ميلا نوفري وراها. هادي شيرات، هادي افضل pommade، تقلع الكنف، تقلع les taches، تقلع les taches de rousseur، تصفي بطريقة خياليه. كاع اللي داوها عليا كاع عجبتهم. هادي جبتها لكم في رمضان الشيرات، بلا كوك معايا قليل. شوفوا نحطها من تروح من بزاف شابه، دارت 150 mille الشيرات. غدواني جاي الصباح ما شاء الله نشري كاع pack تاعي تاع عرسي. مرحبا بك منى عمري، مرحبا. بزاف شابه هادي la crème تاع les taches rousseur. خاصني ماركة مليحة للكيراتين، الله يعطيك الصحه. OK عمري. شوفوا دخل ثاني كاين اخر Bioplex بوتوكس، هو الشباب الشيرات. شوفوا كاين هذا le masque ثاني راه عاود دخل، راه promotion 80 mille la dose، راه 80 la dose الشيرات. ويا شيرات جبت لكم واحد les mascaras، يا ربي شيرات جبت لكم les mascaras كي شابين هاد الخطره. شوفوا دخل غيسير le nouveau mascara تاع L'Oréal Panorama، راه يدير 150 mille، كان 185 راه 150 شيرات. دخل ثاني ال waterproof Lash Sensational، ال waterproof راه 130 mille الشيرات. Voilà ال waterproof تاع الماء راكم عارفين البحر وكاع. دخل ثاني ال Rocket Maybelline ثاني دخل فيه ال waterproof. راه كاين ثاني الشيرات، شكون نقول لكم دخلت لكم واحد ال fixateur. راني عارفه بلي الصيف اللي عندهم la peau تاعهم grasse ولا العرايس يعانوا في الصيف، خممت فيكم جبت لكم ال fixateur Make Up For Ever l'original، افضل fixateur في المكياج الشيرات هذا. وسقسوا، انا راني نقول لكم وانتم زيدوا سقسوا، افضل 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 fixateur maquillage للصيف la peau grasse العرايس. ها ولا الشيرات Make Up For Ever راني دايرة لكم promotion 420 mille، افضل fixateur شيرات للماكياج. Voilà وجبت لكم كاش، شوفوا الشيرات جبت لكم واحد ال brume يهبل يهبل يهبل. هذا ال brume تاع مونوي، شوفوا تاع الصيف الشيرات، رائع رائع بالبزاف. Voilà هاد le brume مونوي grave شباب الشيرات، راه يدير 175 الف تاع الصيف نيشان. تكون ما نسيتكش الشيرات، قلتي لي خاصني شامبوان للشعر الخفيف. شوفي للشعر خفيف كاين هذا، انا متالي نبغي هاد le shampoing وهاد la gamme، راكم عارفين. شوفوا déjà راهم داين منه بزاف. Voilà افضل شامبوان افضل ماسك لشعرها محروق ناشف خفيف تبغي تقوي، هذا تاع الاركان الشيرات، افضل gamme تاع شامبوان كونسيكم بها للصيف. هذه هي الشيرات، هذا للشعر خفيف بزاف شباب هذا. يهبل يهبل يهبل. ودائما نقول لكم الشيرات اللي عندها البنات صغار وشعرهم ناشف ويتقطع ويطلعوا لهم دوك الشعاطيط، راني جبت لكم الحل الشيرات. ها voilà، هذا دائما نكونسيكم ليه. وكاين بزاف des clients يدوها عليا ويقولوا لي باللي خرج لنا روعه، طول لهم هذوك الشعاطيط. هذا ديريه لها قبل ما تدخل الدوش، ومين تخرج على شعرها مشمخ شوية ديريه لها في les bouts، ديريه لها هكا في دوك الشعاطيط، وردي لي خبر شعرها كي يطول. Sinon حبيباتي، جبت لكم ثاني le gel nettoyant Effaclar، هذا spécialement pour la peau grasse الشيرات، peau grasse oui tendance à acnéique، la promotion. سلام مدام، مرحبا. عمري توحشتك الزينه، هذه غايبة كبيره. مرحبا عمري، كي راكي؟ Ça va الشيرات؟ Voilà، كيما هذا راه 2500 شيرات، هذا le gel nettoyant تاع La Roche-Posay راه 2500. Voilà، مداري كان 3800، راه 2500 شيرات. راكم تعرفوا بلي il est très très bien apaisant، يغطي علامه. Sinon les écrans total دائما راني نوصي ونعاود. شوفوا الشيرات، ابدوهم بدروك قبل ما، parce que des fois على بالك بلي la peau اللي عندهم la peau sensible يدير لهم des taches، السمش دير les taches عليكم وعلى l'écran total. Voilà، راني مقلشتكم، اللي خاصها écran total تجي عندي ومرحبا بها. يعطيك الصحة، مرحبا. شوفي لي تاع Bébé Rouge shampoing، لا ما كانش. اختي كي راكي عمري؟ Ça va؟ Ça va très bien. الحمد لله. شو قلت انا وين؟ مرحبا. C'est pour la cousine صافي، قولي لها. قولي les bâches ميلا نوفري. يروحوا لها ويقعد لك عندها الحل. واه ميلا نوفري تجلع على. عطيها حبوك ثانية ميلا نوفري. هذه لا شوفي شوفي، ما كاش وحده، non ما كاش وحده ما شافتهاش قبل كاع les clients شوي خام. مرحبا. سلام اختي، خاصني BB crème تكون شابه. شوفوا افضل BB crème للصيف Farmasi، واللي عندهم la peau grasse يديروا la CC crème. كاين ثاني تاع Farmasi راهي دير 115 mille، راهي دير 115 الشيرات هايلة. La BB crème بزاف شابه Farmasi، c'est la meilleure. وكاين ثاني la CC crème الشيرات. شوفي افضل crème anti-rides هي هذه Revitalift Filler، اللي كاتبين فيها ال filler. هذه فيها un soin repulpant، genre تعاود تحيي la peau من جديد. الشيرات راهي دير، شكون نقول لكم شحال دير، راهي دير 320 شيرات، راهي 320 mille. Le pack تاع La Roche-Posay فيه 4500 شيرات. الشيرات روحوا تشوفوا نوريكم، جبنا لكم واحد les lisseurs les séchoirs وكاع علامة. روحوا تشوفوا ثاني نوريكم les packs اللي رانا دايرينهم لكم. الشيرات اللي ما لحقوش عليا كبيرة، l'appareil تاع la cire silicone راهي دخلت prix de promotion 2000 دينار au lieu de 3500، quantité vraiment limitée. افضل appareil pour cire الشيرات. Voilà، قلت لكم ثاني دخلت هذه الشيرات Victoria's Secret، واحد البارفان يا حبيباتي يفحفح تاع صيف نيشان، راهي 70 mille promotion الشيرات. Fructis دار 2400، دارت 2600 حبيبتي. Sinon الشيرات راه كاين هاد le pack، شوفوا انا هذا نموت عليه، هاد le lait démaquillant نموت عليه، رخيص وشباب. ومع هذا l'eau de rose راه promotion 23000. Voilà، راه 23000 شيرات. انا هذا ال démaquillant نموت عليه الشيرات، نحسه بلي hydraté لي la peau تاعي. Voilà، راه 23000. زيدوا الشيرات، روحوا تشوفوا نوريكم ثاني من هيها les lisseurs و les séchoirs اللي جبتهم لكم. شوفوا جبت لكم هذا lisseur MAC تاع la vapeur راه يدير 10000 دينار. كاين ثاني lisseur MAC هذا l'original راه 9500، راكم عارفينه. Sinon جبت لكم ثاني هاد le lisseur تاع MAC شيرات، ثاني بزاف شباب، هذا دخل جديد، c'est la nouveauté. La plaque تاعه تجبد علامة راه 6800. دخل ثاني aussi هذا MAC جديد، شوالا la plaque تاعه شوية عريضة على الاخر، هذا راه 7000 دينار. ودخل هذا تاع هذا l'afficheur راه 8500. Les brosses Enzo كاع دخلوا الشيرات. دخلت ثاني هذه la brosse جديده، راهي 6500 شيرات. هذه في بلاصة ما ديري lisseur وال séchoir، ديري غير السيشوار. راكم عارفين دروك البحر وكاع و la piscine وكاع، سما غير هكا وتنشفي علامة وخرجي، خرجي ديري ال highlighter وخرجي الشيرات. ما تقعدوش في الصيف والو، ما تقعدوش في الدار، ال highlighter وخرجي. تكون نروح نوريكم ال highlighter، جبت لكم القوة القوة القوه. زيدوا الشيرات، جبت لكم هاد la brosse راهي 4800. زيدوا حبيباتي، دخلت ثاني هادي راهي 5800. محبوبة الجماهير هادي تاع تيك توك الشيرات راهي 5200. Voilà، هادي la brosse Enzo la nouvelle. ودخلت ثاني هادي الشيرات راهي 5000 دينار، هادي roulante الدور. زيدوا حبيباتي، دخلوا les lisseurs بقوه. دخل هاد ال lisseur راه 5000 دينار تاع Enzo الشيرات، بزاف شباب. دخل aussi راهم promotion شيرات، رانا منقصين لكم في كاع les prix حبيباتي، les prix اللي راهم عندنا ما تلقاهمش كاع ailleurs الشيرات. Voilà، هذا راه 5500. دخلت ثاني l'appareil تاع laser، épilation laser. كاين هادي فيليبس دارت 9500، وكاين هادي EPL، هادي بزاف demandée، يدوها علينا، راهي 7800. وكاين ماكس شيرات. Voilà، ودخلوا تاني les appareils تاع الخيط pour épilation et tout. وجبت لكم تاني تاع les pieds، appareil pour les pieds. هادي غير تشوفوا الشيرات. Voilà، Enzo تاع les pieds. Voilà، ها هادي الشيرات. وجبت لكم واحد la tondeuse تنجمي ديريها même في الماء. شوفوا نوريها لكم الشيرات. Voilà، تجي pour homme et femme، دارت 4000 دينار الشيرات. هادي homme et femme، هادي تنجمي ديريها même في الماء. هيا لا homme et femme. Voilà، même في الماء normal الشيرات، هي 4000 دينار. هادي للمناطق الحساسه، même le corps. هادي ال tondeuse الشيرات، homme et femme الشيرات، هيا لا راهي 4000 دينار، بزاف مليحة الشيرات. والله يا حبيباتي خير من ال rasoir، خير بزاف. لي يبغوا les tondeuses هادو، genre وصاوني عليها بزاف، راني جبتها لكم. Sinon ال highlighter الشيرات، الصيف شوفي كوافي شعرك وديري ال rouge à lèvres وال highlighter. ارواحوا تشوفوا نوريكم les highlighters. او جيرة، جبت لكم واحد l'éponge، يا ربي حنبوك شوفيني décapage باه نجي، كاين décapage. شوفوا الشيرات، ال highlighter، ال highlighter والصيافي. شوفوا يا ربي يا ربي الشيرات، راكم تشوفوا الاناقة الشيرات، الاناقه، راكم تشوفوا الاناقه. يا هذا شحال؟ 65. شوفوا يا هذا فيه 3 couleurs. او بصح سمحوا لي، highlighter. شوفوا الشيرات، انا شوفوا الصيف ال gloss ولا ال rouge à lèvres mat وال highlighter والزنقه الشيرات. شوفوا كي شابين، ما شاء الله شابين حبيباتي هاد les highlighters تاع دودو. Voilà، وكاين ثاني كيما هكا اللي يجي فيها ال highlighter، ال blush وال contour، هذا شباب تاع دودو aussi. وكاين هاد la couleur، هادي la deuxième couleur، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. راني طالعه على البارغين والسيكان، بارطاجوا live الشيرات. او هذيك الشابة تهبل الشيرات، سمحولي. شوفوا كي شابه هذه تاع les blushs، magnifique شيرات، couleur d'été تاع الصيف. العرايس مرحبا، 75,000 الشيرات، 75,000 يادا. Palette كي من هذه 75,000 يادا. وريهم ال glitter يا درا، ال glitter الشيرات. وجبت لكم ثاني هذا الشباب، هذا magnifique. بريتا highlighter. ال highlighter هذا اللي وريته لكم الشيرات الاول يدير 65,000 شيرات. تعجبيني ما تقولي يا ربي. S'il te plaît اختي Ordinary salicylique، اليوم جيت وما كانش، لا كاين غير peeling. زيدوا الشيرات، جبت لكم SHEIN. شحال؟ 45. SHEGLAM، SHEIN قلت لهم يا ربي. شوفوا ال SHEGLAM 45 راه دخل يا هذا، يا ربي الشيرات، يا ربي يا ربي. زيدوا حبيباتي، ارواحوا نوريكم éponge ات. وقالت لي روحي وري لهم، راني جاية عمري نوري لهم. هاني نورا، هاني جيت نوري لهم. شوفوا كي شابين هادو تاع ال fond de teint poudre، هادو كاع 45. زيدوا الشيرات، ويا les beauty blender. قلشناكم قانون. les beauty blender شيرات شابين يهبال. زيدوا حبيباتي هنا les beauty blender، شوفوا les beauty blender، les éponges تاع ال fond de teint، هادي تاع ال gel nettoyant، هادي غير شروها وما تندموش عليها parce que grave شابه هادي. تعرفوا كي تغسل الوجه magnifique. voilà، شوفوا هنايا هادو ثاني les modèles تاع او يا جيتي جيت عمري. نشوف، لا والله مرحبا مرحبا شيرات. هذه ثاني تاع الماساج، كي ديروا السيروم وكاع ديروا بها الماساج، علامة الشيرات. اللي تنقي les pinceaux. روحوا نطلعوا الفوق شوية باش ما تشدونيش الشيرات، روحوا نطلعوا الفوق parce que جبنا لكم les ballerines espagnoles، حاجة de la bonne qualité. جبنا لكم vraiment شيرات les ballerines espagnoles qualité. موجود في الشعر، شري سوناشي شباب اختي، سوناشي انا راه عندي في 4 سنين ما قرش اي راسي الشيرات. سوناشي magnifique. ولا كنتي خاصك حاجة professionnelle، شري سيريوتي اختي. ارواحوا تشوفوا نوريكم جديد. شري شوارسكوف هو اللي ما يحرقش الشعر الشيرات، شوارسكوف. حابك توري لي جديد رحاب les ballerines اللي دخلوا جديد. ماما طلعوا ال ballerine اللي دخلت جديدة. توري تجيبي لي حابك نوري لها الشيرات. شوفوا شنو جبنا لكم، البلاغي تاع الصيف شابين يهبلوا magnifique. رواحوا تشوفوا نوريكم، رواحوا رواحوا. او شابين هادو شحال داروا؟ هادو داروا 3950 ويزيدوا ينقصوا. هادو espagnoles شيرات، هذا وين نحكوا يا راه حاجة شابه، حاجة top de top. راه فيهم les modèles و les pointures الشيرات. هادي ثاني شابه، هادي دخلت جديدة الشيرات، شوفوا magnifique حبيباتي. شري ما تشريش sérum collagène، تعرفي شنو تشري؟ شري تاع الفيلر، شري لوغيال سيروم، لوغيال فيلر grave شباب، افضل سيروم للوجه يجبد الوجه. شري لوغيال الفيلر هذاك اللي جاي موف. توريني رحاب، روحوا تشوفوا التشيرات les ballerines اللي دخلوا، هادو دخلوا جدد espagnoles vraiment حاجة شابه. شحال داروا le prix؟ داروا شيرات يادرا 192 الف يادرا. الحق يا مواطن، ballerines espagnoles في الشباب 192 mille دخلت جديدة. حبوا قلعي لهم هادو باش نوريهم عمري، راني نوريهم في ال ballerines، قولي لهم على ال ballerine كي دايرة. سليمة وري لهم عمري يا درا الشيرات بالغينه هادي دخل، هذا وراهي دخلت السلعة اسبانية، الشيرات qualité يا درا يا درا la semelle. شوفوا الطراوه ما شاء الله 192 mille، 192 الف الشيرات. كانت 240 mille تولي 192 الشيرات يا درا. بالغينه شابه هادي، شوفوا ال finition ما شاء الله، شوفوا ال finition les couleurs، كاين البيج. وري لهم ال noir، وري لهم ال noir عمري، ها وري لهم ال noir. سليمة عجبتني فكرة، لا حاجة شابه، وريهم ال noir. او noir magnifique، او noir شابه يا في ال finition. شيرات شوفوا كي شابه، يخرجوا كل يوم ويتمشوا بزاف يا درا يا درا خدامات. مرحبا 192 الف، شحال باطل 192 mille، 192. قلت لها الحق يا مو واه 192 كان 240، غدوه ان شاء الله promotion fin de semaine 192 الف. الحق يا مواطن يا درا فيها البس شابه، noir عجبتني انايا magnifique. شيرات هذه vrai شابه شابه. شوفوا البيج فيها deux modèles، ليكي فيها deux modèles. زيدي وريني هذا الموديل يحب صح، عطاني جميلة توري لي. هاكي حلي لهم هذا الموديل، هذا دخل العرايس. مرحبا العرايس، رواحوا تشوفوا، راح نوريكم. شوفوا هاد او شباب الشيرات magnifique يا ربي كي شباب. شوفي لي الشيرات، شوفوا لي هذا، شوفوا ال doré وحده تاع اسبانيا الشيرات هادو ماشي تاع هنايا، فهمتوني؟ qualité شابه. شوفوا ما شاء الله ال finition ما كاش défaut واحد. حبوا قلبي لهم وري لهم ال finition. ايوا فيه 3 couleurs، ال bronze، ال doré، doré شباب. شيرات هذا. صح، الشيرات حنبوك تنجمي توري. OK عمري، الشيرات بارطاجوا لي ال live حبيباتي. سينيالو. واه واه واه، signal signal حبيباتي. هذا شوفوا السراويل espagnol راهم promotion غدوه ان شاء الله. يا يا. وريهم هادي في المانكا راهي يبان. شابه شابه la jupe هذه espagnole تاع الصيف، هذيك مع اي هذيك مع هذيك ال beige ballerine ال beige. اوه. ويا شيرات هذه مع ballerine beige ولا noir. شيرات السروال. السروال ما شاء الله. زيدوا الشيرات، شوفوا لي هنايا السروال هذا ما شاء الله تاع اسبانيا حبيباتي. شحال دير كيما هذه؟ 3500 تولي 2800، 280. يا درا يا درا les choix، راه عندكم pas mal de choix الشيرات. voilà les couleurs، des couleurs vraiment شابين الشيرات. واو، هاد la couleur شابه الشيرات. شوفوا معايا les couleurs. يا درا الشيرات، يا درا حبيباتي، غير اللي ما بغاتش تقلش روحها. بريسا بويا دوك. اوه، هذا شباب هذا ثاني اليج. واو الشيرات، هذا شباب ثاني حبيباتي. شحال دار ال sabot رحاب؟ نجيبهم بدينا 100. شحال شيرات؟ 420 يولي 336 حبيباتي. انا غادي نخليكم، نقول لكم مرحبا، bisous، تهلاو في رواحكم، غدوه ان شاء الله. وريني sérum ال mauve تاع الوجه اللي قلتي عليه s'il te plaît. حبيباتي، حبكم، اللي خاصهم اي حاجة يجوا عندي غدوه ان شاء الله، راني هنايا في ال magasin.